السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في قناة عالم جوهرة. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي تمام الصحة. غبرت عليكم هاد الايام بصراحة، وليت كنغبر عليكم غير ما كنساليش هكا مع الشغالات ومع ظروف العمل، فما كنساليش نتفرغ لليوتيوب والتصوير. اليوم بعيدا عن الوصفات والشيوات غنشارك معكم جوج ديال الوصفات طبيعيه ممتازه للسعال الحاد او الكحه. كما كتعرفوا هذا الوقت ديال هذا الوقت البرد كثروا الفيروسات والامراض، فبقى تعياو بالسيرويات والدويات، فما كاين ما احسن من الحاجه اللي تعاونوا هكا باشياء اللي كتكون طبيعيه ومتوفره في اي بيت. انا بصراحه جربت هاد جوج وصفات من اول استعمال، من اول مره لقيت الحمد لله نتيجه ووليت شويه اللهم لك الحمد. فقلت ضروري نشاركهم مع المتابعين ديالي وغادي ترحموني على هاد جوج وصفات اكيد. هاد الوصفه الاولى غادي تكون غتاخدوا 4 ديال اللفتات. المهم اللفت راه على حساب الكميه، انا خديت غير واحد الكميه قليله. كل المهم ديروا الكميه اللي بغيتو نتوما، راه ممكن تحتفظوا به حتى اليومين. المهم كتاخذوا 4 ديال اللفتات. اللفت الابيض هذا كما كتشوفوا كنقيوه، كنحيدوا له القشره وكنغسلوه مزيان وكنحكوه بالحكاكه ما تكونش فيها رقيقه. نحكوه مزيان كامل الكميه كامله، وهذاك وهي راه كتطلق الماء. هاد اللفت كيكون فيه واحد الكميه كثيره ديال الماء، وكنضيفوا ليه واحد 3 المعالق تقريبا ديال سكر سنيده او سكر كلاصي. انا استعملت سكر كلاصي او سكر ثقيل. هذاك السكر كيساعد داك الماء يزيد يخرج مزيان من هاد اللفت، وحتى المذاق ديالو كيجي تماما بحال السيرو اللي كتاخذوا من الفارماسي، كيجي احسن. شي حاجه طبيعيه. وهاد الوصفه على فكره راه ممكن تعطيوها للاطفال الرضاع او المهم الاطفال الصغار، يعني ما غاديش تضرهم، بالعكس غادي تنفعهم. واللفت راه كما يعني في اي بيت كيكون لفت، وفي الغالب ما كنستعملوش بزاف، فاستعملوه في هاد الوصفه هذه ديال الكحه. كما كتشوفوا هاد الوصفه بسيطه وسهله، ولكن النتيجه ديالها راه مضمونه وفعاله. يعني شي حاجه خطيره الكحه او السعال الحاد. داك الكحه اللي كتكون كتشد، يعني كتبقى واحد المده طويله. واخا تعيا انا بعدا كنهضر على نفسي، يعني لا انا ولا الزوج ديالي ولا وليداتي عينا بالدوايات ديال الفارماسيان، السيرو، لي كورتيكويد، لونتيبيوتيك، والو تحيدات فعلا، تحيدات واحد شويه، ولكن من بعد رجعات. وبالاخص انا كتشدني في الليل، كانت كتشدني في الليل، ما دابا الحمد لله راه وليت لاباس. ويعني كنساعد بهكا الاشياء اللي كتكون طبيعيه في البيت. صافي كما كتشوفوا ها نتوما زدت سكر ثقيل او سكر كلاصي، وبديت كنضغط شويه هكا بواحد المعلقه صغيره وصافي. كنخليها هي كل ما خليتوها كل ما كيزيد يطلق داك الماء ديالها. ديروها اما في شي علبه، انا حيت درت غير هاد الكميه قليله، نتوما وضعوها في شي علبه سدوا عليها وخليوها واحد ساعتين حتى 3 سوايع. كل ما خليتوها كل ما راه كيزيد يخرج داك الماء ديالها. هانتوما شوفوا باقي ما خليتهاش، يعني مباشره راه كينزل منها داك السيرو الطبيعي. ممتاز هاد اللفت الكحه، شي حاجه خطيره. سبحان الله. راه اي حاجه خلقها الله الا وعندها فوائد، وعندها يعني كتكون دواء لشي حاجه للجسم ديالنا. هنايا راه زدت واحد شويه ديال السكر، المهم كميه السكر على حساب عينكم ميزانكم وصافي. وبالنسبه للوصفه الثانيه حتى هي وصفه مكوناتها متوفره في اي بيت. النتيجه ديالها خطيره مبهره وممتازه للقضاء والعلاج ديال السعال او الكحه وصداع الراس، يعني كيكون داك حرق الراس، وكذلك ضيق التنفس وارتفاع درجه الحراره. غادي تحتاجوا لواحد نص حامضه او الليمون الحامض،
انا عندي هنا الحامض البلدي، كنعصرو مزيان في واحد الكاس، وكنضيف ليه واحد معلقه ديال الجبح ديال العسل. ممكن تستعملوا غير العسل وصافي. المهم العسل من الاحسن يكون عسل طبيعي حر، غادي يكون احسن. ما كانش عندكم غادي تستعملوا غير العسل العادي. المهم انا استعملت هنايا داك الشهده ولا ما شنو كيقولوا ليها، الجبح ديال العسل. وغادي نحتاج لواحد المكون اللي خطير حتى هو يعني زوين بزاف، اللي هو القرنفل. غادي ناخذ 4 ديال الحبات ديال القرنفل، حتى هما غادي نضيفوهم لهاد العسل والحامض. وغادي نضيفو اخر شيء الماء يكون غليان، ولكن بعد يعني غتخليوه يدفى شويه عاد تشربوه. هاد الوصفه الصراحه خطيره، مش غادي نقول لكم غزاله. انا مره كنشرب هاد المحلول هذا. بصراحه كنلقى عليه نتيجه الحمد لله. كان داك الكحه كتنقص، كذلك ملي كيكون راسي كيضرني فكنستعمل هاد الوصفه هادي. وصفه زوينه بزاف وسهله، يعني ما فيهاش يعني الحامض والعسل والقرنفل راه شي حاجه اللي كنظن كاينه في اي بيت. صافي هانتوما كما كتشوفوا داب هذاك العسل، ومباشره كنصفيوه وكنشربوه بالشفاء ان شاء الله. الله يشفي جميع المرضى، ونسال الله العافيه لنا ولكم. نتمنى هاد الفيديو اولا هاد المحتوى ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا كتستافدوا. وهاد الفيديو تحاولوا ما امكن تبارطاجيوه تشاركوه مع الاقارب والاصدقاء، باش هكذا تعم الفائده ولكم الاجر والثواب ان شاء الله. كما كتشوفوا هانتوما داك اللفت، كل ما كتخليوها مع داك السكر الثقيل اولا السكر سنيده، كل ما كتزيد تطلق الماء ديالها. كتبقاو تصفيوه اما بشي صفايه ولا غير هكذا بمعلقه، وصفيوه في شي كاس ولا في شي علبه ولا في شي قنينه، وبقاو تشربوا معلقه هكا. شربوه حتى الوليدات الصغار. راه سبحان الله العظيم هاد اللفت عندها واحد النتيجه رائعه بالنسبه للكحه. يعني انا بصراحه يعني تفاجأت، قلت كيفاش غير اللفت غيكون زعما كتقضي على الكحه. وصراحه تاكدت بانها فعلا كتقضي على الكحه. انا جربتها من اول مره ولقيت الحمد لله نتيجه عليها. نتمنى حتى نتوما تجربوا هاد جوج وصفات تلقاو استحسان ان شاء الله. وترحموني عليهم. ما تنساونيش من تعاليقكم المحفزات، تشجيعاتكم ودعمكم للقناه من خلال الاشتراك الا كنتم مازال ما اشتركتوش، وتضغطوا على زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. دمتم في امان الله وحفظه. الى فيديو قادم باذن الله. تهلاو لي فراسكم بزاف. السلام عليكم.